المدينه، راه تقدر تكون ولد الباديه وما تكونش فيك المحنه على الباديه، وتكون في انا اللي ولد المدينه، تقدر تكون. وراه شحال من باندي جا من الباديه، طحن الباديه وطحن مالين الباديه. ولهذا ملي كنسمع هاذ الإنسان اللي في البادية كيسمع هاذ الشي أش غيقول؟ واخا يكون مرتاح في دارو غادي يقول أنا في جهنم، غادي يقول أنا في جهنم. ماشي هذا هو الدور ديال السياسيين. الدور ديال السياسيين هو يطمأنوا الساكنة ويقولوا لهم الحمد لله، وراه الناس ديال البادية والله العلي العظيم يالله معايا دابا نمشيو أنا وإياكم لشي دار في البادية غتلقاو الناس واكلين شاربين وتيضحكوا، وربما ملي كيكملوا العشاء ديالهم كيشدوا البندير وكيبداو يطبلوا فيه، وأنتم في ديوركم كل شيء وداير بحال هكذا. اسمح لي السيد الرئيس، اسمح لي الله يخليك، ما عندكش الحق نقطة نظام السيد المستشار، ما عندكش الحق نقطة نظام، كما أنه أنت السيد الوزير ما عندكش الحق تتكلم الله يخليك، ما عندكش الحق نقطة نظام، ما عندكش الحق، كاين شي حاجة اسمها آداب الحوار الله يخليك، ما عندكش الحق، ما عندكش الحق، ما عندكش الحق. كمل السيد الرئيس، كمل الله يخليك، كمل، كمل. صدق من قال. ما عندكش الحق، ما عندكش الحق. الله يخليك، ملي يكون عندك الكلمة ديالك قول اللي بغيتي، ملي يكون عندك. راه العبرة ماشي باللي كيغوت الأستاذ الله يخليك، العبرة ماشي اللي كيرفع الصوت، راه ملي تكون عندك الحق تاخذ الكلمة قل ما تشاء، ما عندكش الحق في نقطة نظام، ما عندكش الحق، ما عندكش الحق، ما عندكش الحق في نقطة نظام. كمل كمل السيد الرئيس كمل. احترمي انت بعدا الرئيس ديالك عاد نهضر معاك. قال لك حبسي، سكتي، جلسي. ما غتحبسيش، غتبقاي كتغوتي كيف ما بغيتي. شكون اللي قال لك انا هضرت عليه؟ شكون اللي قال لك انا هضرت عليه؟ اسيري سيري. واش غنقول لك؟ الله يعطيك شي مرسيدس، الله يعطيك شي مرسيدس.